مستحيل تيق شنو دارت نورا لراجلها في هذا رمضان هذا. نورا مزوجه باحمد وعايشة هي وراجلها في سوريا وهي ما كتولدش. دوزت معاه 5 سنين، وفي هاد العامين التالية ناضوا بيناتهم مشاكل وديما كيضربها وكيسبها، خنايط بيناتهم مشاكل بقات مكملة معاه. وفي النهار الخامس من رمضان ما جاش لعندها، وهي بقات كتصوني عليه والو ما كيجاوبش، وهي بقات كتسناه وهو ما جاش، وفطرات بوحدها حتى ل2 الليل عاد جا. هي سولاتو قالت له علاش ما جيتيش تفطر في الدار؟ قال لها الله غالب راني كنت مشغول هاد النهار بزاف. نورا ما تيقاتوش وبقات كتفكر فيها الليل كامل، ولا غدا في الصباح مشات كتسول الناس والجيران، وحده قالت ليها راجل كي راه مزوج ووالد مع واحد المراة وليد. هي تصدمات ورجعت للدار وطيبت الفطور ديالها وتسناتو حتى جا وفطروا، ومع دارت 12 الليل هو نعس، وهي راكم عارفين شنو دارت، قتلاتو وقطعاتو طراف ودارتو في ميكا. وهي لغدا في الصباح شدت داك ميكات وبقات كتفرقهم على الجيران وبقات كتقول لهم دعيو معايا باش نولد. من بعد ما داز النهار داك اللحم اللي عطات لداك الناس بدا كيخناز، والناس جاهم شوية ديال الفضول والشك ومشاو عيطوا للبوليس وداروا التحاليل ديالهم ولقاو بان داك اللحم ديال بنادم وماشي ديال البقر. فاش داروا التحقيقات مزيان عرفوا بان داك اللحم ديال راجل نورا وغادي يمشيو يشدوها، وهي اعترفت لهم بكل شيء وقالت لهم بان قتلته بحيث هو كان مزوج بمراه واحدة اخرى وعنده ولد. والفيديو ديالو كان كيصدم، واللي بغى يشوفه وهو مقتول يدخل ال profil ديالي ويبرك على داك ال lien اللي باللون الازرق، برك على راجل نورا وهبط شوية لتحت وغتلقى الفيديو كامل وتفرج فيه. وانا كنصح اي واحد كيخاف ما يدخلش يتفرج في داك الفيديو.